لو الحيطان بتحكي، لو الحجر بيحكي، لو كل شباك بيخبرنا مين وقف عليه تيطلع على القلعة، لو هالمبنى بيخبرنا ميات الأشخاص اللي قطعت لهون، الحفلات، المشاهير، الكتاب، الملوك، الرؤساء، من أعظم ما يكون أوتيل بيستحق إنه نحط لكم شوية موسيقى ونفوت نفرجيكم إياه شوي شوي تتمعنوا بكل قطعة منه. Cheers. أنا منهى العباس، بعلبك، نفس بعلبك، مواليد 47. صار لي من 68 بلش شغل متواصل. الأوتيل كان أول ما انبنى يعني بناه واحد يوناني، كان بيت عملوا كقصر لإله يجي يصطاد فيه، رجعوا اشتروه منه عائلة ألوف، بيت ألوف. كبروا وحولوا لأوتيل وبلش المواسم والعز، وكان فيه سياحة، حركة السياحة قوية بشكل كثيف يعني. يومية تلاقي الجمعة يمتلي الأوتيل مرتين يعني يتعبي كومبلي. على الغدوات يومية 400 300 400 200، هاي بس أكل. يجي من مختلف أقطار العالم علي، يعني أكثر شيء كان الألمان يحبوا لأنه بيحبوا الآثار وهو أثري، يجوا الألمان علي يعني شو اسمه. الأمريكان كمان يجوا سياحة لا بأس. في النرويجية يجوا هلا أيام الفرق الفولكلور والفستيفال الفرنسوية كان لهم يعني ميزة غير شكل. شو الأسامي المشاهير يلي حضرتك بتتذكرهم أو شفتهم؟ ست فيروز اجت لهون وقعدت يعني موسمين ثلاثة، شيء يعني سنتين ثلاثة اجت بشكل كانت كتير كويسة وشعبيتها قوية. اجت كمان ست صباح كمان مرحة وكويسة وإلها شعبية قوية كمان. وديع الصافي كمان هو من المطربين يعني المخضرمين القدامى. نعم. كذلك يعني اجى لهون جون كوكتور الرسام الفرنسي كمان قعد مدة طويلة هون، انبسط كتير وعمل لوحات وحط نوت انه قديش انبسط هون بالرسم. أيها الأوضة المفضلة لك؟ هلا في 27 هاي غرفة جون كوكتو. ليش مفضلة؟ انه موجهة للهياكل وضاوية، وبالوقت نفسه شباك عوالي البلد، ومن تاني جهة قدام الهياكل كأنه منظر
منظر مصور قدامي. في عندك تبقى غرفة 26 كمان 26 تقول ملوكية. عليها الجنرال ديغول قعد فيه بالخمسينات كمان ومرته. يهتموا بالآثار شوي كمان. الاوتيل اي سنه بلش؟ 1874 انبنى من 1874. هلا بالستينات اول الستينات بلش السياحه، يعني لما اشتروا البيت ألوف حولوا لاوتيل، من بيت لاوتيل. وبلش الشغل، وكان مواسم عز، لا في اثر حرب ولا في شيء، العالم مبسوطه وتتباهى، كل واحد بيشوف فيه مثلا مادياته اكثر. مشروب من جميعهم، شو ما تطلب تلاقي موجود. هيك انا معي خبريه ما بعرف اذا مزبوطه. نعم. خبرنا اياها ملحم بركات، انا كان يجي لعندنا على البيت، كان صاحبي وبي الله يرحمه يروحوا على الصيد وياه. مرة مخبرني قاعد هون بتحت البرندة، قاعد هو مبسوط وعم يشرب وهيك ومسرطحة معه على الاخر. بيسمع منصور الرحباني صار يقول له بدنا ننام، هن سكرانين بعدين عم بيغنوا كذا، بيقوم بلقط سطل الماء وبكبه على راسه لملحم بركات من البرندة من يبقى أكثر شيء في فرقة فيروز صبري الشريف. صبري الشريف إذا بقول لك يعني قائد جيش أو إنه حاكم بذاته، خلص تجي الفرقة تاكلوا معكم ساعتين، تروحوا وين بدكم كذا شو اسمه، بس بعد الساعة كذا يعني زدت الإبرة أبدا، كل واحد على أوضته يحمل حاله، ممنوع يطلع برات الأوضة. يقوموا الصبح نشيطين ويروحوا على الحفلات وشو اسمه. إيه كان دقيق وحازم. هلا هيدي المعلومة كمان أنا أخذها من حدا كبير بالعمر، إنه اللي إجا اليوناني اللي عمر هيدا الأوتيل كان هو دكتور. أول ما طلع مرض الربو برم الدنيا، وكانت بنته مريضة. ما بعرف مين نصحه هونيك إنه بدك تجي على بقلبك لأنه هواها كثير نظيف وبيصحح من الربو. والفعل جاب بنته لهون وصحت، فقرر يعمل هيدا الأوتيل. عمر هون حتى يصير كل العالم تيجي تتعالج. فهذا دليل قديش هوا بقلبك نظيف ونقي. الأوض عم تشوفهم كلهم فيهم منظر كتير حلو. تخيلوا عم تناموا هون وعم تفتحوا الأوضة على بكرة الباب وبتطلعوا وقلعت بعلبك العظيمة بوجهكم. وصلنا هون على أوضة جون كوكتو اللي اوريدي رسمته على الحيط وما بتنشال، يعني باقي للتاريخ. هيدي أوضة الليلة، منظر على القلعة، تراس رائعة. حلو واحد يعيش مع التاريخ وبالتاريخ، وهيدا المحل المكان العظيم وكل هالشخصيات اللي قطعت عليه. واحد بيفتخر وبيتشرف انه يكون قاعد بوحده من الاوض اللي قاطع عليها كتير ناس. ناطر يصير الليل، اقعد افتح الشباك واتامل على يمكن من احلى مناظر العالم. Very nice.
شو احسن من عشاء تقليدي. هي قصة كتير كبيرة اسمها الكواج، يعني بحطوها بالفرن بفرن صفيحة وبخلوها تنطبخ لساعات لساعات لساعات، مثل راتاتوي بس بقى لحمة. اللي عم تشوفوه هون على الطاولة هو كله فيجن، هو كله اشياء تقليدية من الارض، هو كله لقمة لبنانية من ارضنا. اكل مع نفس، اكل مع روح، اكل مع فليفرز. هيك نرجع على الطاولة ونمشي فيهم وحدة وحدة قبل ما ننزعهم. نبلش اول شيء بسلطة، سلطة الارض، سلطة فينا نقول الحقلة. بعدين عنا عدس مع شمندر، عنا الهند اكيد، عنا هون سفيحة فيجن معمولة من الخضرة، عنا فتة، عنا الكواج بشكلها كأنه فيها لحمة بس هي فيها باذنجان ما فيها لحمة. كمان عنا سلاد فيري فريش، عنا هون قرنبيط. اوكي جميل. كبة بطاطا، بطاطا مع كزبرة، وهون عنا كباب هندي. هلا ليش اسمه هندي وبعلبك؟ بعرف انه شغله كتير كبيره وكتير مشهوره هون. طلعوا من لتقولي، طلعوا الوانه، طلعوا من لمنظر، طلعوا من لقعده. وهيدي مش بس لإلي، هيدي لكلكم. اذا عبالكم فيكم تقعوا على الاوتيل تحجزوا عشاء ان كان على هيدا البلكون او تحت على التراس او بريستوران ورا، وتقعدوا بهالقعده العظيمه وترجعوا تتعلقوا بالارض. بنحكي عن فيجن اليوم على الموضه. إيه نحن اكلتنا 80% منه فيجن وما بنعرف. بنحكي عن فيجن بس اكثر بكثير من حمص ومتبل. بنحكي عن كل هالارض، عن هالطعمات، عهل واو بطاطا وبرغل وقرشه وقصه كبيره. كراكرز، تشيبس، يم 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 يم. يلا انا كثير مشغول لازم اقعد اكل. الاكله الاساسيه هي كباب هندي بشهي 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 بشهي، بدوب بدوب بدوب. unexpectedly الاكل كتير طيب، كتير مبسوط. غيرنا شوي عن سفيحة، غيرنا شوي عن اكل المطاعم. حس حالي بالبيت، حس الستة عم تطبخ. برافو. نوستالجيك نايت بين القعدة وبين الاكلات. انا من هون مني هازز، مقضى ليلتي على هالكرسي.